99% من عندكم راح تعجبه هاي السماعة. ليش؟ أول شي سعرها ب25,000 دينار، وثانيا هاي السماعة راح تقدم لك تقنيات ما موجودة بمثيلاتها اللي بنفس السعر. اليوم عندنا سماعات P25i من أنكر. هاي السماعات راح تنطيك 16 طريقة لعرض الصوت، وتنطيك بنفس الوقت 10 ساعات من الاستخدام، وال case مالتها ينطيك 30 ساعة شحن. وأكيد ببالكم سؤالين، هيك السماعات وبهيك سعر أكيد الصوت أثناء الاتصال يكون مو واضح. لا عزيزي، الاتصال راح يكون واضح جدا، وبيها خاصية عزل حلوة. واكيد راح يخطر ببالك انه هاي السماعات بيها تأخير بصوت الالعاب. شوف، اكو خاصية اسمها ال gaming mode، هاي من شكل السماعات وتفعلها راح تقلل لك التأخير الحاصل بالصوت. فهاي السماعات مقابل للسعر يعني صراحة تنطيك اداء جدا رهيب. راح تشوف فعليا انه هاي السماعات تستحق كل دينار راح تدفع بيها. 25,000 دينار راح تعطيك امكانيات هائلة مثل سماعة ال 60 و 70,000 دينار.